Bonjour à tous, نصلحوا مع بعضنا إن شاء الله اليوم devoir في l'approximation. Donc باش ناخدو devoir ماهوش تبعني devoir بعثوه لي التلامذة باش نصلحه لهم. Donc on se propose de calculer une valeur approchée de pi en utilisant la méthode l'aire d'un quart d'une cercle. Donc هذا السيركل نتاعي l'un-quart نتاع السيركل valeur approchée نتاعو تعطي pi. باش نحسبو احنا surface نتاع السيركل هذيكا نتاع الكار نتاع السيركل هذيكا باش نجمو ناخدو. Donc, dans un repère orthonormé, l'équation cartésienne d'un cercle, l'origine de repère اللي هي x carré plus y carré égale à r au carré. هذا راه juste باش يعطيك الفونكسيونات كيفاش تخدم ومن بعد باش يعطيك كيفاش البي يطلعو. Donc لهنا قالك dans la courbe, la fonction f de x égale à racine de r carré moins x carré. Donc pour tout f de x supérieur à 0 ou x supérieur à 0. Un quart de cercle هو l'intégrale من 0 لل r نتاع f de x en dérivée de x. السيرفاس نتاعك SQ قالك لهنا on pose une constante est égale à 1 اللي هي الار نتاعك. r هذايا باش ياخذها باش ياخذ 1 معناها هو ماشي من 0 حتى لل 1. باهي. Sachant que 4 fois SQ égale à pi fois r au carré. Donc le pi لهنا باش يطلع 4 fois SQ sur r carré و r carré بطبيعتها 1. Donc presque 4 fois SQ. Notez bien قالك pour pouvoir calculer la valeur approchée de pi, il faut calculer les surfaces RQ en utilisant la méthode des trapèzes. نحسب l'aire نتاعي بالtrapèze. Le nombre des trapèzes, معناها nombre de subdivisions à utiliser est un terme de la suite U. معناها نحن في الترابيز à chaque fois ناخدو ال n نتاعنا ونقعد نقسم الانترفال هذاك من A لل B sur n. ال n نتاعك هو les fonctions U de n معناها أول n نبدا بيه هو 1 ومن بعد نقعد à chaque fois نحسب U de n باش نجم نخدم بيه. قالك calculer les différences entre la valeur SQ اللي هي ال U de n initial اللي توا عندنا مع la valeur نتاع subdivision U de n moins 1 معناها الترم هذايا اللي عندنا والترم اللي ورانا jusqu'à ce que la différence entre les deux valeurs successives doivent inférieure à 10 à la puissance moins 10. Le programme شنو طلب منك écrire un programme Pascal intitulé calcul pi qui permet de stocker dans chaque ligne d'un fichier وكاع اسم الفيشي le nombre subdivision U de n le nombre ومن بعد la valeur نتاع البي اللي تحسبت séparée par un seul espace. باهي نبداو دونك احنا في الخدمة نتاعنا نسميه calcul pi. دونك ما عندناش دي تيب نمشي ديريكتومون للبارتي نتاع الفار. في الفار عندنا فيشي تكست باش نخدمو بيه. دونك باش نبدا اول حاجه نعمل البروسيدور نتاع الكرياسيون تاعي. ري رايت كالعاده ما نسكروش الفيشي نتاعنا. دونك باش ناخذ الشومان هذايا اللي هو الدوسي نتاعنا هذا باك 2020 سلاش وناخذ الاسم نتاع الفيشي نتاعي اللي هو valeur tiré bas pi.txt. دونك التيست الدوفوار هذايا لي دو زيكزارسيس اللي باش نخدمهم تلقاهم في الديسكريبسيون في اللين تيليشارجيهم تحاول تخدمهم ومن بعد تاخذ الكوريكسيون معناها باش تنجم تستنفع خير وان شاء الله غدوه دوفوار ساهل ودوفوار مزيان. دونك باش ناخدو نعملو باغ اكزومبل اول حاجه باش نخدموها نخدم فونكسيون ترابيز. فونكسيون ترابيز راهي ما تتبدلش مش باش نقول لك احفظها ما تحب تحفظها احفظها خاطرها تتعاود ديما. دونك وديما باش ترجع ريال ارتيفار عندي اس اكس و اش اللي هما ريال وعندي الاي ان انتي. نبدا نخدم توا. دونك اس انيسيالمون يبدا من زيرو. الاش ديما في الترابيز ولا الريكتانجل هو بي موان ا سور ان. في الترابيز ليكس نتاعي يبدا من الأ. في الريكتانجل يبدا من الأ في الميثود ا غوش و ا بلس اش سور دو ميثود ميليو و ا بلس اش في الميثود ا دروات. دونك نفس الحكاية باش نعملو ديما فور اي من الأ
تو ان دو نعمل بيجين وعند بتاعي ولهنا اس رسوا اس بلس fonction f de x plus fonction f de x plus h le tout sur 2 ونقعد كل مرة نقدم في الإكس h حتى لين نكمل وكي نكمل ترابيز تاخو s فوا h. هذه الميثود دونك الفيكس متاعنا ما فيها حتى تبديل. من بعد باش نمشي نصنع الفونكسيون f متاعي function f تاخو x en tant que réel وترجع réel in f رسوا راسين كاري اللي هو سكوير تاع السكوير r تاع x نورمالمون سكوير متاع x لا سكوير متاع r من الأول معناها الكاري متاع 1 سي 1 1 موان كاري دو x دونك and هذه الفونكسيون متاعنا هاكا يخدم أمور واضحة. دونك توا عملنا ترابيز باش نمشيو اوتوماتيكمون نعمل فونكسيون متاع الكالكول متاعي ولا نعملها بروسيدور تكتب ديريكت في الفيشي كالكول. دونك لهنا باش نعطيها var ft تكست نجم نجي لهنا في لي كونستانت نحط ابسيلون اون كونستانت فيها 0 معناها 10 على بويسونس موان 6 نقعد نخدم بها من بعد في البروغرام. يبدا عندك كونستانت ما تعديهاش في البارامتر دونك نحط var beginand ونبدا نخدم في الخدمة على روحي. دونك ناخد تيرم اكتويل اللي هو باش نحسب ترابيز الترابيز تاخو الأ والبي دونك الأ سي 0 والبي سي 1 وتاخو أول تيرم اللي هو سويت دو 1 سويت هذايا اللي هي فونكسيون باش تحسب لي سويت متاعي. دونك التيرم هذايا باش نمشي نكتبو في الفيشيي رايت في الفيشيي تكست باش نكتب أول حاجة لا فالور 1 ونزيد اسباس علاش خاطر سويت دو 1 هي يو دو 1 ترجع لي 1 دونك أول تيرم 1 واسباس نكتبها بالرايت ومن بعد بالرايت الين في الفيشيي تكست نكتب 4 فوا تيرم اكتويل. لهنا اش عملنا سوبوزينا التيرم اكتويل هو الترابيز الاولاني معناها لهنا باش نمشي نعمل فونكسيون سويت انا باش نمشي نخدمها لك فونكسيون سويت هذيك نعطيها ان تحسب لي يو دو ان ولا سميها يو دو ان ولا بو امبورط رجع لي ان اونتيي. دونك باين باش نعمل السويت نتاعي باش نعمل فور نجي نحط فاريابل او تبدا من 1 ونعمل بوكل بور من 2 حتى الان 2 او رسوا 1 بلس 2 فوا او اللي وراي ونقعد هكاكا ونرجع سويت فيها او هكايا احنا حسبنا او دو ان. نمشي في الديكلاراسيون var اي او انتجر دونك كان عندي لها 1 في البارامتر من 2 لل 1 ماهوش باش يدخل في البوكل دونك باش تقعد لي 1 ترجع لي 1. دونك سوبوزينا لي الترابيز الاولاني كي حسبناها هي اول تيرم دونك هذاك علاش حطينا 1 لهنا اللي هو سويت دو 1 فهمت. دونك ولهنا 4 فوا تي ا علاش خاطر لهنا السيرفاس نتاعي باش تتحسب هي 4 فوا سيرفاس اكتويل سور ايرو كاري ويرو كاري ايكال 1 دونك اوتوماتيكمون 4 فوا سيرفاس. دونك حسبنا التيرم الاول طاب باش نعمل ريبيت تيرم بريسيدون رسوا تيرم اكتويل باش نجم يبدا عندك تيرم قديم وتيرم جديد. دونك باش ناخو ام بي اللي هو معناها سي ان كونتور باش نحطو يبدا من 1 اللي هو حسبنا بيه سويت دو 1 معناتها كنت نجم هكا تو سامبلومون نحط لهنا ونحط لهنا ام بي فهمت. وميم هذا نجم نهزو كوبي كولي اشاك فوا ناخد تيرم بريسيدون ونقولو مالا قدم في الام بي بلس 1 باش تاخد حاجه جديده ونعاود نعمل كولي اللي كتبته هذاك. راني حسبت ان دوزيام تيرم اكتويل اللي هو بالترابيز نتاع سويت دو 2 معناها حسبت يو دو 2 وعديتها له باش يقعد يحسب ولهنا باش تولي هذايا باش نحي الاسباس هذا باش تولي لهنا هذايا باش نخليها اسباس ولهنا باش نلصق اونتيي اللي هو ام بي. دونك كي نعملو رايت في الفيشي تكست كي نعطيه ان اونتيي
يكونفرتيه وحده يصبه في الفيشي تكست، ومن بعده يزيد اسباس بالرايت معناها كورسور قعد واقف بوينتور بلوتو قعد واقف بعد الام بي، يزيد اسباس ومن بعد رايت لين يكمل يصب الفالور نتاع الاخرانيه اللي تحسبت ويزيدها ويعمل رايت يعمل الين يعمل لاين نيو معناها يعرف الستارلين بعد. نقعد نخدم في هذه انتل لا بي اس ما بين 4 فوا تي 1 موان 4 فوا تي بي اللي هو التيرم بريسيدون اكتويل تكون انفيريور او ايكال ا اون ابسيلون دوني. فهمتني؟ كملت هذايا نسكر الفيشي نتاعي، نجي في نعمل ديكلاراسيون عندنا ام بي مانجر وعندنا التيرم اكتويل والتيرم بريسيدون ريل. دونك سي بون هذوكم هما. باش نجي في البروغرام برينسيبال نتاعي نعمل كرياسيون تاع الفيشي تكست اف تي و رامبلير تاع الفيشي تكست اف تي. نورمالمون سميناها بون سميناها كالكول كالكول. كملت سجل خدمتك. نرجع نسجلها هنا باش تكون كلها فرد دوسي. باش نحط تي بي 1 ندخلو ليكزيكسيون نتاعنا. دونك هكا اكزيكوتابل خاطر حنا ما عملنا حتى افيشاج، يعني نجم لهنا نجي نقول له باغ اكزومبل رايت الين كيما نقولوا دان باش تعرف اللي هو كمل معناها البروغرام برينسيبال نتاعك. ريتو لهنا كمل. دونك نرجع وقتها للدوسي نتاعي نتفقد الفيشي تو نلقى لي فالور. نعمل لي فالور اللي عندنا. دونك الكا الاولانيه لهنا حطينا ام بي ميكسكوز لهنا احنا نخدمو بسويت دو ام بي. دونك لهنا باش نحطو سويت دو ام بي معناها التيرم اللي انت حسبته. ونعاود الكالكول نسكرو الفيشي نتاعنا نعاودو الكالكول تريجل سي بون. نمشي نشوف نلقى هاوكا التيرم الاولاني يو دو 1 عطاني 1 حسب يلقى الفالور نتاع بي 2 اي دو 2 عطاني 3 حسب الفالور 2 فيرغول حتى لين في الاخر حسب 32767 معناها بريس وصل للمارج الاخرانيه نتاع تيب اونتي. حسب هاوكا 3.14 ولا هنا 9 اللي احنا كان نعملو. نشوفو الكالكولاتريس حطو سيانتيفيك ناخدو فالور نتاع بي ريتها لهنا 15 لا فالور 14 15 9 2 وين بدا يغلط؟ بدا يغلط من هنا من الكات ابارتير من الكات. دونك ابارتير من الكات لهنا هي 6 وهي جات كات. دونك الفالور اكزاكت هاكا قرب لها. كل ما باش نزيدو نكبرو في الابسيلون نتاعنا بلوتو نصغرو فيه معناها لهنا كل ما نزيد زيروات كل ما يزيد يعطيني فالور ما خير. اما الماكينه نتاعنا ماهيش باش تقبل. دونك ميرسي ولا تحب ديريكتومون نكملو الدفوار الثاني لهنا نكملو فرد فيديو. يلا الدفوار الثاني. دونك الدفوار اللي من بعدو عطاك سويت. السويت الترم الاولاني نتاعها ياخو اكس الترم الثاني نتاعها ياخو الترم اللي وراه مع البي جي سي دي نتاع نومرو ترم معناها كي نحسب يو دو 4 هو يو دو 3 مع بي جي سي دي ما بين 4 و يو دو 3. قالك سوا لا سويت في définie en fonction de la suite de francs comme suit. دونك السويت الثانية اللي هي في تتحسب كل ترم منها يتحسب U de n moins U de n moins 1 معناها ترم من الترم اللي قبله. pour tout n supérieur égal à 2 قال لك les termes de la suite V sont soit égal à 1 soit un nombre premier معناها ديما يا يعطيو 1 يا un nombre premier puisque لهنا PGCD هي كان premier entre eux ولا باش يعطيو un nombre premier. Après le calcul d'un certain nombre de termes, la suite V est dite équilibrée si et seulement si le nombre des uns est égal à celui des entiers premiers. عطاك اكزامبل قالك كان ناخو x4 معناها اول تيرم باش نحسبو هو 4 السويت في باش تجيني 2 3 1 ainsi de suite. كان نحسب قداش من تيرم عندي تيرم 2 3 4 فيهم فالور ديفيرونت ل 1 و 4 فالور فيهم 1 دونك سويت هذه تسمى اكيليبري بعد قداش بعد 8 تيرم.
لهنا قالك x égale 7 عطى لي فالور هذا السويت ما تتسميش équilibré علاش خاطر هو حسب لي 30 بروميي تيرم اللي هما من ال V2 حتى ال V31 حسب لي 30 بروميي تيرم ما لقاش الوحده équilibré دونك لهنا قالك cette suite n'est pas équilibrée علاش خاطر nombre de 1 différent nombre des premiers impossible d'atteindre l'équilibre après 30 caractères 30 termes travail demandé قالك باش تعمل programme Pascal اسمه Frank permet de remplir un fichier texte intitulé équilibre.txt par les n premiers termes initiaux U1 donc لهنا انت باش تعبي les termes اللي initiaux U1 والn نتاعك محصور ما بين 200 pour lesquels la suite V est équilibrée à raison d'un terme par ligne en indiquant après chaque terme initial le nombre de termes calculés à atteindre suite équilibrée. وعطاك لهنا exemple نتاع ليني من فيشي قالك u de 1 égale à 4 هاك باش نوريك كيفاش تكتب u de 1 égale à 4 السويت équilibré نتاعي 8 notez bien pour chaque terme initial nombre maximal de termes à calculer 30 donc أمورنا واضحة. باهي دونك لهنا ناخدو باج جديدة نبداو نخدمو على رواحنا اوكي العادة معناش تايب عندنا ديفار اف تي فيشي تكست نجم ميم نجيب كوبي كولي من هنا الكرياسيون فيشي تكست دونك لهنا باش نبدلولها بالاسم اللي هو يحب عليه ليبر باهي دونك باش نعمل بروسيدور هذي ونبدأ نريبيت until n نتاعي in دو بعدها هي في وسط التعبية نجمو ديريكتومون معناها في الرومبليساج تاع الفيشي تكست نتاعنا ديريكتومون ناخدو var ft تكست ديما الفيشي بالفار وين انتجر نعرف قداش من تيرم عندي دونك بارتي var begin كرياسيون تاع فيشي تكست رومبلير ft نتاع فيشي تكست نتاعنا يساوي دونك لهنا تو باش نبداو في الرومبليساج كان تلاحظ تشوف شنو قالك لهنا قالك تعبيه par les n premiers termes initiaux U1 pour lesquels la suite est équilibrée معناها مش l'utilisateur à chaque fois يعطي x donc انت à chaque fois باش تاخو x يكون équilibré donc لازم تعمل ان ريشيرش باش تعمل ريشيرش معناها لهنا باش نجي نحط اول x باش نبدا منه 1 وباش نعمل ريبيت نتاعي ونقعد كل مره نقدم فكلي النمبر نتاعي معناتها x يبدا من 1 ونعمل ام بي يبدا من 0 نقعد نقدم حتى لين الام بي هذاك يكون قد الان هكا تسمى انت كملت لي زين بروميير تيرم بعد سكر الفيشي نتاعك كالعاده افتي باهي لهنا توا شنو اللي باش نخدمو بالضبط باش ناخدو ليكس هذاك ونشوفوه ليكس هذاك بعد قداش من تيرم يوصل اكيليبري ولا وصل ل 30 معناها ما عادش اكيليبري شنو باش نعملو بالضبط باش نجي لهنا باش نحسب نومبر دو 1 قداش فما من 1 و ام في 2 تحسب لي قداش فما من نومبر ماهوش 1 دونك انيسيالمون هاك الاو دو 1 الاولاني باش ناخدو هو اكس واول اي نبدا منه اول كونتور باش نبدا منه نحسب بيه هو 2 علاش خاطر لهنا احنا او دو 1 عندنا دونك نحسبو او دو 2 نعمل ريبيت انتل
عندي حاجتين، يا إما l'MB1 قد l'MB2 معناها ولا équilibré، ولا الإي متاعي فات 30 حسبت لقيت أكثر من 30 تيرم. دونك لهنا باش نجي توا نخدم الخدمة متاع السويت. الخدمة متاع السويت اللي هي شنو؟ الأو الجديد متاعي اللي باش نخدم بيه هو الأو القديم أو دو 1 بلس البي جي سي دي ما بين الإي اللي أنا واقف فيه خاطر أنا نحسب في أو دو إي اللي أنا واقف فيه والتيرم القديم. حسبناش هكا. الفي توا كيفاش يتحسب؟ هو الأو القديم الأو بلوتو الجديد اللي حسبته إلا الأو القديم إلا التيرم اللي وراي، ونعمل ميزاجور الأو دو 1 نصبلو الأو المرة الجاية ديما عندي زوز الأخرانيين نحسب بهم، معناتها أنا حسبت أو دو 2 المرة الجاية في الأو دو 1 صبيت لا فالور أو دو 2 باش كي يعاود يرجع كي يجي يحسب أو دو 3 يلقى أمور واضحة. والإي متاعي باش نقدم فيه الكعبة اللي من بعدها ونعمل ان بتي تيست. كاين الفالور في اللي حسبت ايكال 1 دونك باش نزيد في الام بي 1 باش نزيد في الام بي 2 نقعد هكاكا نخدم حتى لين نوصل. وصلت توا نعمل ان بتي تيست اذا كان الام بي 1 قد الام بي 2 معناها هو اكيليبري ذن عندي خدمة باش تتخدم. دونك بيجين عند الخدمة شنو فيها؟ أول حاجة نكونفرتي الإي اللي هو بعد قداش من تيرم وصلنا في سي هاش إي بار إكزومبل، ونعمل كونفرسيون خاطر احنا باش نكتبو في الفيشيه لهنا نعملو كونفرسيون تاع الإكس متاعنا في سي هاش إكس اللي هو أول تيرم بديت بيه اللي هو أو دو أن ها هو، وباش نلصقهم فرتشين مع بعض. دونك نعمل رايت ألين في الفيشيه تكست الشين هي شني؟ أو دو أن إيكال بلوس سي هاش إكس بلوس الجملة اللي هو قالها لا سويت est équilibrée après le calcul de نزيد نلصق لها سي اش اي اللي هو النومبر بعد قداش خلطت ونحط له تاع. دونك هكايا الامور متاعنا تبدا واضحه. بدلناهم وحطيناهم اوتوماتيكمون نقدم في الام بي رسوا ام بي بلس 1 الام بي اللي هو هذا معناها راني لقيت تيرم اكيليبري. دونك وفي كلتا الحالات من بعد الاكس متاعي باش يزيد اكس بلس 1 نمشي للتيرم اللي من بعد نقعد هكاكا لين يكمل الخدمه متاعي. دونك نمشي نعمل ديكلاراسيون عندنا اكس ام بي ام بي 1 ام بي 2 et un E و V integer وعندنا معاهم E من بعد CHI و CHX string. دونك IMB هذوما هما لي تيرم اللي استعملناهم. دونك شنو قاعد TP2 مازالتلنا دونك توا ال PGCD فما دو ميثود ديفيرونس ولا include. نعمل فونكسيون PGCD أسهل لك تخدمها ريكورسيف أو ب des entiers وترجع entier. دونك أسهل طريقة هي الكلود. إذا كان A و V إيكال 0 then PGCD باش يكون B آخر واحد قسمت عليه else PGCD تاخو فونكسيون PGCD لابيل في بلاصة ال A نعديو في B وفي بلاصة ال B نعديو A مود B. دونك ريكورسيف تحب تخدمها إتيراتيف انت رامبلير اف تي عندنا ال N هوني معرفناش سيزير N. دونك نرجع اوتوماتيكمون لهنا N entier. دونك شنعطيه يشوف لي الخمسة الأولانيين ونمشي نرجع نعمل طلع على الفيشي متاعي
أول تيرم إي دو دو وصل بعد 4 تيرم، 4 وصل بعد 10 تيرم. هنا ديجا عندنا l'exemple 4 8 تيرم. دونك نرجعو نشوفو شنيا الحكاية. هاكا السات مخرجش لهنا خاطر ما يوصلش. باهي pour x égale à 4 نشوفو شنوا هذايا 10 تيرم خرجت وهي نورمالمون 8. باهي لهنا خرجتلنا النومبر دو تيرم 10. باش نقولك علاش، خاطر احنا حسبنا الإي متاع الأو مش متاع الفي، وهو يحسب في متاع الفي. دونك اوتوماتيكمون شنولي نعمل، شنولي نقلب لهنا الأو متاعي، نولي لهنا نحطها من الأن تبدا، والفي الأو زايدة على الفي تيرم. الأول تيرم يبدا يتحسب هذايا، أول تيرم يبدا يتحسب هو 2، واحنا لهنا أول تيرم 1. دونك شنولي نعمل، شنولي نجي لهنا نقولو إي موان 1. شوري أموري كلها واضحة، ولا نعمل ان دوزيام كونتور هكاكا تولي أمورنا الكل مريقلة. دونك نحط مثلا دي تيرم، أول دي تيرم يعرضوه ونعاود نسكر هذايا، نمشي للدوسي نعاود نحل. دونك أول دي تيرم يعرضوه هما هاذوما، هاكا 2 هاكا الكا تولي لي 8. هذايا بعد 2 تيرم 5، خاطر 5 ديريكتومون بعدها باش يعطي 1. كيف كيف لهنا في لي تيرم الآخرين 6 et ainsi de suite. دونك أمورنا واضحة. ميرسي بيان وإن شاء الله بنجاح.